مش عايز اشاف البيت ده، ترموا العيش ده كله بره، وبعد ما تخلصوا تسحبوهولي من رقبته عشان عايز افش ده اللي فيه قرة الرجاله. يلا يا خالد اهو فيك عليه، اعملوا لكم ايه؟ يلا زكي زكي الحقنا يا زكي، قوم اتصرف زكي زكي الحقنا الحقنا زكي. نسيت نفسك يا ياد، اوعى تكون نسيت ان انا ابو شنب، ولا تكون فاكر بحقي وحقيقي انك الوحش. لا تعال تعال يا ننوس، تعال قرب يا ننوس. الوحش Thank you.
عايزين مننا ايه تاني؟ زكي خلاص انتهى، ضاع، سرقتوا منه كل حاجة حلوة كانت فيه، حولتوا الوحش. صدقيني انا مقدر ظروفك، بس لازم نعرف هو فين. هرب، هرب من الدنيا وناسها، ويا ريت نعرف هو فين. اللي باقيلي منه هدوم اللي فيها ريحه عرقه، عرق زكي الطيب. خساره زكي الطيب ضاع، راح، انتهى. بتدور عليا يا زكي؟ بدور عليك وعارف ان انت اللي هتلاقيني. وانت ما غبتش عن عيني ثانية واحدة من اخر مرة قابلتك فيها. اللي كان عندك اخر مرة واحد تاني، بني ادم غلبان اسمه زكي الطيب. عارف، من يوم ما شفتك قلت ان سكتك واحدة من اتنين، يا تتجنن يا تبقى وحش، ورهنت نفسي عليك. الظاهر انك خسرت الرهان. حصل، كنت مراهن انك هتتجنن. وأسودتهم وفارج هم اللي وصلوا للجامعة. دورت عليا ليه يا زكي؟ جاي أقتلك أو تقتلني. ليه؟ عشان أقتل زكي الطيب اللي بقي جوايا. وليه أنا بالذات؟ ما خلوا قدامك كتير. الوحش ما تتقاس قوته. إلا إذا اتحبس في قفص مع وحش نايم.